واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيه عنا. واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا هي أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا إلى النار مصيرنا. وتوفنا وأنت راض عنا، وتوفنا وأنت راض عنا، وتوفنا وأنت راض عنا. واللهم اجعل الجنة هي دارنا، واجعل مع النبي صلى الله عليه وسلم رفقتنا، واجعلنا يا ربنا من الوجوه الناظرة إلى ربها ناظرة، ولا تجعلنا من الوجوه الباسرة. اللهم باعد بيننا وبين خطايانا كما باعدت بين المشرق والمغرب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.